السلام عليكم خاوتنا. اليوم راح نديرو فيديو صغير تاع كيفاش نبلاصيو ال servo مع نوجدو ال servo مع ال surpresseur. كيما هذا servo Leo 3 turbines، pompe surpresseur يعني Leo 3 turbines، يجي معاه خيط صغير. وهدايا servo Leo، ها هو servo Leo، هذا هو اللي يتحكم في البومبا، او يجي معاه الخيوط جايين واجدين كلش. دوكا واش راح نديرو؟ نحطو ال servo لهنايا، نحيو الخيط هذا، نحيو الخيط هذا، هذا تاع الخيط تاع ال servo هذا نبرونشيوه لداخل، يعني نوجدوه كامل، نوجدو ال servo مع ال surpresseur. بسم الله. ايوا هادو جوج خيوط اللي كانوا فيه، هذا الخيط هذا اللي كان فيه نحيوه، اهو هنايا. نحيو الراتب. الحاجة الأولى اللي نديروها نبلاصيو هذا قبل ما نبداو نبلاصيو كل يطلعو لنا شي volant نحطوه à côté هكا. ندخلوها لداخل ونعاودو نحيوها كامل هكذا. خاص هذا الكابل هذايا خشين 200، هذا رقيق شوية، شوف الفرق. هما دايرين حسابهم على هادية على الخيط اللي كان معاه. حنا واش نديرو؟ نفورسيوه، نفورسيوه كي نفورسيوه نديرو حسابنا من الافضل. هذا ال support هذايا، هذا يشد هنا، ما يشدش في الخيط، هذا ما يشد والو هنايا خير، ممكن يجبدوه ولا ما يجيش كلش، يعني ما يخرجش كلش صح. هكذا كي تدخلوها وتجي صح. ها نديرو هادو هذا الزروقة، الازرق والقهوي. الازرق في الغالب يكون neutre، وهذا هي ال phase، هذا اللي فيه ال courant، وهذا الازرق اللي ما فيهش ال courant. كاين ال phase وكاين neutre. هذا القهوي كاع في l'électricité، اي l'électricité يعني اي الخيوط. هذا القهوي هو اللي تلقى فيه ال courant يعني صح. هذا c'est bon، كبقانا هذا. هذا rateur، هذا لازم يكون rateur surtout في ال surpresseur. ال courant يعني ال rateur هذا ال courant الزايدة ولا ال courant اللي تكون في ال surpresseur ولا اللي تدار في ال surpresseur الزايدة هذيك تروح مع هذا. هي c'est bon. هذايا هنايا c'est bon غلقناه، نقدروا هنا نسيو. عطيتو في مورانا. هكذا يمشي، نديرو هكذا. هكذا يمشي تما كيما كاش الماء راه يشعل. يعني ديكتي بلي كيما يكونش الماء ال servo يطفي ال servo يطفي. عنده clapet، هذا ال clapet هو اللي يتحكم، هو الداخل هو اللي يتحكم في الماء. نقولوا دوكا ما كاش الماء، هذا ماهوش طالع، ما كاش الماء واش معناتها؟ كيما يكونش الماء يكوبي لداخل ال servo programmé couper. نقولوا دوكا كي يكون الماء واش نديرو حنا؟ غير نقلبوه يطلع، تما معناتها كاين الماء. نقولوا كاين الماء، شوف هكذا وخرج، صور هكذا وخرج، معناتها هكذايا كانه كاين الماء. هكذا يقعد يمشي. ها pompe on هنايا، هذا يطفى، هذا ها شوف كي نعاود نرجعو هكذا دوكا هكذا يماركي روج، كي يشعل كي تطلع معناتها كاين الماء، يقعد البومبا شاعله. ها هكذا كاين روج معناتها ما كانش. شفت الخدمة تاعها، تاع الخدمة تاع ال servo كيفاه؟ ها هكذا روج ما كانش، يكوبي ال courant، يمشي شوية يكوبي ال courant باش ما تحرقش البومبا. وكي يطلع معناتها راهو كاين الماء، la pression تاع الماء ديك تكون طلع هذا اسمه هذا الداخل فيه تكير، فيه المغناطيس هو يبروغرامي مع ال servo الداخل. هذه هي خدمة ال servo. يعني هذا يخدم clapet، يخدم جوج خدمات، منها clapet ومنها حساس يعني. تسمى هكذا هنايا نعرفو بلي ال servo تاعنا راهو مليح، البومبا تاعنا راهي réglée. نحيوها نمشيوها دوكا نكملو الخدمة. عندنا هذا raccord union، هاو raccord union هذا يجي في الغالب مع ال servo ليو، كاين les servos يجوا معاه، المهم دايرين له joint لهنايا ودايرين له joint لهنا. كاين بزاف اللي يتكلوا على ال joint هذايا، ما تكلش على ال joint هذا، ال joint دايرينو هكذا يفويتي مع la pression بزاف، يولي يفويتي مع la pression بزاف. حنا واش نديرو له؟ نديرو له تيفلون، نديرو تيفلون من هنايا في ال mâle وفي ال raccord union، هذا raccord union mâle، نديرو له تيفلون. شارجي تيفلون مليح، نشارجيو له مليح، خاطر هذا الحديد مع اسمو ما ياكلو بزاف. وهنا نروحو له بلا عقل برك باش ما يتفرناش raccord union. هذا الحديد مع البلاستيك ما يتفاهموش، surtout في les vêtages. نديرو شوية في l'avant هكذا، ولا نعاودو ندير لك حكم هاك البلاستيكه معها، ندير لها شوية vêtage يدور مع الاول، c'est bon طار. هكذا قد تشوفني هنا ما تلقاش. نروحو له داخل مع الاول، شوف مليح. نفرسيو حتى نبلوكي، حتى نبلوكي شوية خلاص. صح هذا ال servo raccord union الثاني، هذا باين يتندار هنا. نعاود نديرو له هذايا تيفون. هذا raccord union هنايا كي يجي، خاطر كاين في الغالب ما يديروش raccord union. كي ما ديرش ال raccord union يجيك صعيب en cas تمونطي ولا réglage ولا تعاود عندك réparation ولا حاجه، يجيك صعيب، يجيك صعيب يعني باش تريباري، لازم تنحي الخيوط، لازم حكايه. يكون عندك réparation ولا تعاود شنو كيما درنا كيما مونطينا، démonter لهنايا برك سهله، وتخدم تنحي منها، تعاود تبدل بومبا ولا تبدل servo ولا réparer ولا. هي من الافضل يديروا دير servo، دير ال raccord union ما بين ال servo وال pompe. هذه هكذا تزيرها تك تك، صح، c'est bon. هكذا راه واجد ال suppresseur تاعنا. Bien sûr نعاودو نديرو les pièces تاعنا من هنا لهنا. نخدمو هنا بال pipière، نخدمو بال pipière. هنا من الافضل نديرو لهم raccord union، واحد من الفوق واحد من التحت. حتى هنايا في المونتاج نخدمو هنا بال pipière، راح نديرو raccord union لهنا، raccord union pipière femelle اهو. مثال هنايا راح كيف كيف raccord union mâle هنا femelle، bien sûr نديرو له mâle هنايا. هاي خدمة تربح هكذايا، نخدمو l'installation تاعنا. هذا نجيبوه من citerne وهذا يعاود يروح l'installation. هي هاي هكذا راه واجد. السلام عليكم خاوتنا، خدمنا هنايا طريقة تاع ال bypass. عندنا clapet، عندنا T، عندنا هذا كان يدير من برا direct. هذه appartement على كل حال، عنده الماء ناقص و ما يطلعلوش مليح. درنا système تاع surpresseur يجبد من برا ويعمر citerne، ومن بعد كي يروح الماء نعاودو نستعملوه يعمر، يجبد من citerne ويمد للدار. يعني عندنا ثلاث خيارات، يجي الماء من يعمر citerne direct. دوك نزيدو نكملو الفيديو. وهنا عندنا clapet anti-retour، صح. هاي هنا يوم كامل صح. هنا صبرت شي حسين. هنا عندنا système يجبد من برا، صبرت. هاي citerne يتعمر مليح، صح. دوكا نبداو نشرحو هنايا بالعقل، صح. شرحو هنايا، هنا هذا اللي قلنا يجي من الفوق، من ال T الفوقاني، من ال T الفوقاني كامل. تيلي وين كان ال clapet الاول، ها يجي من هنايا يجبد، ها هو لهنا واش يدير؟ هنا يجبد لنا من برا. هنا دوكا حنا غلقنا citerne. اول حاجه، الحاجة الاولى نغلقو citerne باش ما يجبدش منها. تسمى عندنا زوج خيارات، يجبد من citerne ويجبد لنا من برا، صح. دوكا حنا نسحقوه من برا كي يكون ناقص، يجبد من برا. هاي يجبد وين يعطينا يعاود، نعاودو درنا له T، يطلع يمد لها، يمد لل citerne، ها يعاود يمد لل citerne. ودرنا هنايا clapet باش ما يعاودش يدير retour، sinon يعاود يجبد من هنايا يعاود يدير retour، يجبد منه يعاود يدير retour، صح. تما لهنايا الماء واش راهو يدير؟ ال surpresseur راهو يجبد، يمد لنا ال citerne يعمرها، صح. و même temps هنايا يمد للدار. هنايا كان روبيني لهنايا صليناه وبرونشينا فيه باش يمد لنا من ال citerne ويمد لنا من برا، يعني كي ما تكونش، كي تكون ناقصه la pression يعني، ويمد لنا لهنا. هاي. والطريقة الثانية نقولوا صح، لهنا bien sûr نكونوا فاتحين هادو زوج les robinets. حنا واش نديرو؟ تستعمل غير زوج les robinets هادو برك، صح. هذا قلنا اللي يجي من برا نفتحوه باش يجبد لنا، يعمر لنا citerne يمدنا للدار، وهذا اللي يعمر citerne direct، صح. دوكا هنا نقولوا راهو راح الماء، الماء نقولوا راهو راح كامل. هنا automatiquement لازم نستعملو citerne، صح. كي نستعملو citerne واش نديرو؟ باين لازم نفتحو لهنا ونغلقو هادو الزوج bien sûr، علاه؟ باش يولي يجبد منا، يعني surpresseur يجبد منا من citerne برك، ما يجبدش من برا، يكون فارغ tuyau يولي يشد ال prise d'air، صح. وهذا تاني لازم نغلقوه باش ما يقعدش يدير ال retour، sinon يجبد من citerne. قلنا هذا اللي عمر لل citerne، يجبد لل citerne يعاود يرجع له، يتسمى ال surpresseur هنا ما يحبس، لازم نغلقوه باش ما يحبس. يتسمى هنا هذه هي الطريقة الثانية اللي باش نستعملوها. يعني يستعمل ال surpresseur هذا. Surpresseur هذا يعني نستعملوه يجبد من برا ويعمر ال citerne كي تكون ناقصه، يجبد من برا يعمر ال citerne ويمدنا للدار، ومن بعد كي يروح تاع برا تاع la ville، يعني كي يروح تاع la ville يولي نغلقو غير هذوك زوج les robinets، نغلقوهم ونفتحو واحد تاع citerne، ويولي يستعملنا من ال citerne يمدنا للدار اوتوماتيك. وهنا كي يمد للدار كاين clapet، هذا ال clapet الاولاني علاه درناه، كي يعاود يمد هذا ال surpresseur يجبد من ال citerne يمد لنا للدار، يمد كاع للدار كيما راهو يمد عندنا كوزينه، ال douche، toilette، صح. كي يمد لهم يحبس في ال clapet اللي وريناه مع الاول كامل هذاك، تما يحبس باش ما يقعدش يعاود يدير retour، يعاود يجبد ويعاود يرجع. هذه هي ولي.